وانت قاعد متابع الحوار بقى. ما بقول هي جايه عليكي تتشطر. يا مام حبيبتي عيب، الناس يا بابا تعمل ايه؟ اخدت منك ايه؟ عايزه تاخد مني جوزي. بالراحه يا حبيبتي، مش كده يا ماما، مش كده وحش. انا قلت انا عارفه انا هتطير لي المعجبين. هقوم مش هلاقي ولا فولور. ما انا قلت لك مراتك هي اللي هتطير لك الفولورز. وحصل. حصل ولا ما حصلش؟ طاروا ولا ما طاروش؟ قطع دراعي اما كانت هي السبب في قفل الاكونت. ليه كده يا قلبي؟ ليه كده يا حبيبتي؟ ده التيك توك ده هو نجاح حياتي. ليه كده يا ماما؟ ليه تعملي كده يا حبيبتي؟ ده انا جوزك حبيبك. ليه كده؟ ماليش دعوه. البنات اللي بتعلق عندك دي تتربى وتاخد بالها ان انت راجل بتجوز، خصوصا البنت اللي اسمها خلود دي. معلش يا اخويا، معلش فكك منها. دي بابا يا عيني غلبانه والله. دي بتهوي، بتفضل تتهزق كده، تتخانق وتنزل على مفيش. مش غيش بالك يا حبيبتي. انت الراجل بتاعك معاكي؟ انا هو موجود اهو. اخدت منك ايه؟ اخدت منك حاجه البنت دي؟ تعليقات، مجرد تعليقات. انت ليه عايزه تتشهري يا كمان؟ ده كله بيطلع على النت دلوقتي. ادينا شويه فولورز، تديني شويه فولورز، اديني شويه لايكس، تديني شويه لايكس. يعني كده شغل هات وخد. ليه يا ماما كده؟ ليه يا حبيبتي كده؟ عيب يا بابا، كريم ذوق مع الناس، ما ينفعش كده يا ماما. منظري وحش. انا عارفه انا عشان ما باشا لما هتبهدل شكلي يبقى وحش، الناس كلها هتبهدلني، يعني شكلي يبقى وحش. هي عملتها معانا بس، وانا سكت عشان بحبك، كل عشان خاطرك. عارفه ده حد تاني وربنا ابوس سكت لها. انا سكت عشانك، انا بقول لك اهو. معلش ايه الحباله تكون بتعمل كده مع حد تاني؟ لا ماما تقريبا مفيش حد مهتم بالدرجه بتاعتك يعني. ما هي طفشت الفولورز لما اتجوزتك، طفشت الفولورز.